عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 18/1/2026، وان شاء الله بالفيديو ده انا هبدا سلسله جديده وهي سلسله التحليل الاسبوعي. السلسله دي هينزل منها فيديو كل يوم حد الساعه 8:30 بتوقيت مصر، وهدف السلسله دي ان انا اشرح لك حركه الماركت ولكن من قبل ما الماركت يفتح، وبالتالي انت بيكون عندك فيجن وبيكون عندك رؤيه ان اول ما تفتح الاسواق الماليه يوم الاثنين، لان احنا زي ما عارفين الاسواق الماليه بتبقى مقفوله يوم السبت والحد وبتبقى شغاله يوم الاثنين لحد يوم الجمعه، وبالتالي لما تيجي تشوف حركه الاسواق يوم الاثنين لحد الجمعه ما تبقاش متفاجئ من حركه السعر، وبالتالي مجرد ما انت تحدد المستويات اللي انا هتكلم عنها فهتبتدي تراقب حركه الماركت على اللايف كونديشن ولكن بناء على المستويات اللي انا اتكلمت عنها. خلي بالك في التحليل الاسبوعي انا مش بفرض وجهه نظر على الماركت، انا مش بحاول اكون صح، انا بحاول ابني رؤيه، بحاول ابني فكره. الماركت لو هيتحرك امتى، هيتحرك ازاي، هيتحرك ليه، وبالتالي وجب التنبيه. اي شيء انا بقدمه هنا هو مش نصيحه بالبيع، هو مش نصيحه بالشراء، بل بالعكس انا هنا بفهمك حركه الماركت من الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في السلسله دي انا همسك 3 ماركتس، رقم 1 الدي اكس واي، رقم 2 الناسداك، رقم 3 الذهب. في البدايه انا هبدا بالدي اكس واي. طبعا انا مش بتريد على العملات ولكن في ناس كتير بتتداول على العملات، وبالتالي انا هقول لك الدي اكس واي هيتحرك ازاي، وانت بالتبعيه اكيد فاهم ان جميع العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار حركتها بتكون معاكسه للدي اكس واي. متفقين. في البدايه على الدي اكس واي لو تاخد بالك السعر هنا في شمعه الاسبوع اللي انتهى السعر عمل لي اغلاق ايجابي على قمه الشمعه السابقه. طيب ده يقول لي ايه؟ ده يقول لي بكل بساطه ان قمه الشمعه اللي موجوده هنا هتكون درو اون ليكويديتي، او حركه السعر الاسبوع اللي جاي هتكون بتستهدف القمه اللي موجوده هنا على الفريم الاسبوعي. طيب لو نزلت على الفريم اليومي بالشكل اللي انت شايفه ده هلاقي ان السعر هنا ماشي في فلو بولش او ايجابي. طيب انا عرفت منين؟ بكل بساطه انا عندي هنا قاع، قمه، قاع ادنى، والسعر صعد بقوه للاعلى. السعر ما اثناء صعد بقوه للاعلى هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت او عمل لي تغيير في الهيكليه من الفلو البرش او من الفلو الهابط الى الفلو الصاعد. في نفس التوقيت السعر هنا كان سايب لي بريكر بالشكل اللي انت شايفه ده. السعر نزل اتريد لي هنا في شمعة يوم الاثنين والسعر انطلق بقوة للأعلى. ايه أقرب حاجة ممكن يستهدفها السعر بناء على الدرو اون ليكويديتي؟ أبسط حاجة هي القمة الأسبوعية اللي كانت موجودة هنا زائد القمة اللي موجودة هنا. القمة اللي موجودة هنا دي أسهل حاجة لحركة السعر إن هو يوصل لها، وفي نفس الوقت عندي 50% من الديل اللي موجود هنا، وبالتالي وجب عليك إن أنت تحدد الديل اللي موجود هنا بالفيبوناتشي. دي طبعا مستويات الفيبوناتشي. انا يهمني من المستويات اللي موجوده هنا هو المستوى 0.5. طبعا بكل سهوله لو السعر قدر ان هو يكسر القمه او السوينج هاي اللي موجود هنا واغلق فوقيه بجسم، اذا توقع ان القمه اللي موجوده هنا هتكون درو اون ليكويديتي، وهتكون سهله جدا جدا ان السعر يوصل لها في حاله اغلاق السعر فوق القمه او فوق الديل اللي موجود هنا. ولكن كايزي درو اون ليكويديتي عندي ال 50% من الديل اللي موجود هنا وعندي الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، وبالتالي خليني اقول لك كده لو انا عندي التحيزات بتاعت الدي اكس واي مايله لان هي تكون بولش او مايله لان هي تكون ايجابيه، اذا لازم تفهم ان جميع العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات مايله لان هي تكون برش او مايله لان تحيزها يكون سلبي. وبكده انا انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على فريم الاسبوعي زي ما انت شايف الماركت ماشي في كونسوليديشن. طيب الحركه دي اسمها ايه؟ الحركه دي اسمها هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. يعني ايه هاي ريزيستنس ليكويديتي ران؟ يعني ان السعر يبقى ماشي في شكل مقطع، يبقى ماشي بدون هدف، او يبقى ماشي بدون توجه. طبعا لو نزلت على فريم اليومي هتفهم الكلام ده بالتحديد. لو تاخد بالك من اول ايقاع اللي موجود هنا لحد القمه اللي موجوده هنا، لو عملت اكستند للرنج اللي موجود هنا هتلاقي ان السعر ماشي في هولدنج باترن او السعر ماشي في كونسوليديشن. يعني ايه السعر ماشي في كونسوليديشن؟ يعني السعر مكون لي قاع، قمه، والسعر حاليا اخترق القاع اللي موجود هنا او عمل ليكويديتي سويب للقاع اللي موجود هنا. اذا حركه السعر الايزي او السهله هتكون القمه اللي موجوده هنا. ولكن زي ما انت شايف الماركت ماشي في منظر تشوب او ماشي في منظر مقطع. طبعا الماركت كونديشن ده او الوضع بتاع الماركت ده اسمه هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. يعني ايه؟ يعني السعر يعمل لي قاع،
قمة ينزل يعادل الرينج ده بالكامل، يصعد يعمل لي قمة قاع قمة قاع قمة قاع، كل ده داخل نطاق ثابت للحركة، يعني السعي بلا هدف للوصول للسيولة. وبالتالي ده لو هيخليني اتكلم عن الناسداك، ده هيخليني اتكلم على نطاق الرينج اللي موجود هنا. وبالتالي خليني امسح ده واعمل لك زوم في الرينج اللي موجود هنا. طيب الرينج اللي موجود هنا انا عندي بوليش فير فاليو جاب، خليني احددها لك. دي جاب ايجابيه على الناسداك، ولكن على الفريم اليومي السعر نزل اتريد ليها بالشكل اللي انت شايفه ده، والسعر صعد بقوه استهدف الباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا. وبالتالي مجرد ما السعر استهدف القمه اللي موجوده هنا، كان واجب على الماركت ان هو يصعد ويستهدف القمه التاريخيه للناسداك. طيب هل ده السعر عمله؟ لا، السعر سحب الباي سايد اللي موجود هنا ورجع تاني للرينج اللي هو كان مكونه. فين الرينج اللي كان مكونه؟ القاع اللي موجوده هنا، القمه اللي موجوده هنا، السعر نزل اتريد لنفس الرينج بالكامل. وبالتالي الناسداك حاليا بالنسبه لي ماشي في ماركت كونديشن سيء جدا جدا، ولكن مش محتاج اقول لك طبعا ان الاوردر فلو على الناسداك بولش او الاوردر فلو على الناسداك ايجابي. وبالتالي عشان الماركت يغير هيئته او يغير شكله للشكل البرش، لازم السعر يكسر القاع اللي موجود هنا ويليه بالاغلاق تحت الجاب اللي موجود هنا. وبالتالي طول ما انا ما عنديش اي اغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا، اذا افهم ان السعر هيرجع يستهدف القمه اللي موجوده هنا، ولكن بشكل فيري سبيسيفيك هي السوينج هاي اللي موجوده هنا، ومن بعديها القمه اللي موجوده هنا كدرو اون ليكويديتي على الناسداك. وبكده انا انتهيت من الناسداك، هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي زي ما انت شايف الفلو بتاعي بولش، كان عندي جاب هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. الجاب دي كانت فيري امبورتنت بالنسبه لحركه السعر، ولكن السعر حولها لي لريكليمد فير فاليو جاب، يعني السعر اغلق تحت الجاب، صعد مره ثانيه اغلق هنا، والسعر عمل لها ريوز او اعاده استخدام بالشكل اللي انت شايفه ده. السعر اغلق اتحولت لانفرجن، السعر صعد حولها لريكليمد او جاب ايجابيه مستعاده. وبالتالي وانس ان السعر اغلق فوقيها بالمنظر اللي انت شايفه ده، السعر اعاد استخدامها مره الثانيه وطلع سجل قمه جديده بعد ما كسر لي السوينج هاي اللي موجوده هنا. طبعا زي ما انت شايف انا عندي هنا جاب ايجابيه، خليني احددها لك. دي جاب ايجابيه على الفريم اليومي، السعر وصل لها يوم الجمعه بالشكل اللي انت شايفه ده. وبالتالي ده يديني انديكيشن على ان الحركه الجايه مايله تكون ان هي باستهداف القمه اللي موجوده هنا او قمه ال 4642. طول ما احنا بنتريد عند الجاب اللي موجوده هنا ومفيش اي اغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا على الفريم اليومي، اذا افهم ان السعر بيستهدف ال 4650 والسعر مايل لاستكمال الصعود وتكوين قمم جديده على الذهب. وبكده انا انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.